في ربيع اشتهر في غرة 12 فقبل مولد النبي بأشهر مطلعب فمرضعات اللبن منهن أم أيمن ثويبة حليمة الرائم الرحيمة فكان شق صدره في 4 من عمره فبعد ماتت أمه فزاد فيها يتمه لكن عبد المطلب رعى رعاية المحب وعمه من وده رعاه بعد جده فكان نعم الوالد الدافع المساند فسار نحو الشام متاجرا في عام ومعه محمد يحفظه ويسعد سار به لما وقد ينزله حيث نزل فأبصر الصحابة ولوا الركاب فصادفوا بحيرا العالما نحيرا فقال رد أحمد أخشى عليه الحسد وكان أشرف البرى بعمره 12 وسار للتجارة للقوة المختارة خديجة كنزة الحسب شريفة كنزة الوأى وكان عمر المصطفى 25 وفاة في مكة نسأله وداع فيه صيده سسره عليه صادق الأمين ومسحه الرسول وكان يخلو في الحرى يعبد خلق البرى وبعد 40 فيه التقى الأمين فكان بدء ما نطق به أوائل العلق فرجع الرسول لزوجه يقول أكدت يوم أهلك لما أتاني الملك فإذ بها منطلقة إلى الكريم انبرقة أخبره بما حصل وما عليه قد نزل فقال بعدما استمع جليتني فيها جدا فجاء من المدينة القلعة الحصينة وفد من الأنصار وخيرة الأخيار وكان ذا في رجب بيعة وفد يشرب في سنة 11 من بعد أشرف البشر والعدد 12 فبايعت مبشرة ومر عام واحد حتى إليه عاودوا وبايعوا الثانية على القلوب الحالية 70 كان العدد وما توانى أحد كلاهما في العقبة ونفذوا ما طلب ثم إليهما جرت جماعة وسافرت 20 شخص قد هجروا منهم أبو حفصهما والإذن بعد نزلا لمصطفى يرحما فجاء الظهر ملتقعا في ستره إلى أبي بكر أتى وللرحيل وقتا فدخلا في الغار خوفا من الكفار والمشركون اجتمعوا لقتله ووضعوا مال لمن يقتله ونحوهم يحمله فاقتصروا الصراط وأسرع انطلاقا حتى إذا ما أوشك لمصطفى أن يدرك فساق ساق
وبيعة الرضوان إلى اصطفاء عثماني وبعد ذاك أرسل إلى الملوك الرسل ونال في الهدية مارية القبطية له منها الكريم الابن إبراهيم وبعدها بقرد عند فرار المعتد وبعد ذا عرينا وعكن المهين وبعد فتح خيبر كان مجيء جعفر ووضع ثم له بالشهد كي يقتله ثم اصطفى صفية البرة التقية وما البشر من قبل السفر والعمر عن يمين 3 سنين صلى عليه من واجب السحاب والآل والأصحاب وذم لهم الحسن بفضل مسلم أرجو به السلام من قربة القيامة